وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. فمن نعم الله عز وجل أن يسقينا الغيث ولا يجعلنا من القانطين، والدعاء في وقت المطر مجاب، فهذه الرحمات تنزل، والله سبحانه وتعالى لا يرد عباده المخلصين الضعفاء. فاللهم إنا نستنجد بك يا الله، لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. Likey